يمه مصطفى، وين رايح حبيبي؟ يمه، عندي شغل ومستعجل، لازم اروح. يمه، رجل اختك جاب عمامه وجا، عيب يمه. يمه، انت تدرين واني ادري، رجل اختي مقطم وما عنده حد. يمه مقطم، ليش اجانا وانطينا مرة؟ يمه، انا شعلي؟ هاي بنتك وقدام الا اريده واريده، قلت لها والله ما يفيدك، شو اسوي لها؟ مصطفى، بس انتظر بروح ابوي، نص ساعة بين ما يجي. راح انتظر لخاطرك نص ساعة وراح اقعد بالحديقه، ماكو، اعوفه واروح. على كيفك يمه، بس على كيفك. ماشي يمه، ماشي. فدوى لقلبك، يلا يمه. شيخنا، هاي ال 500 الف المتفق عليها، اهم شيء ترجع لي مرتي، تكسر لي خشم اخوها. شنو، ما وراك زلم؟ عمي، انا شيخك وانا عمك وهذول كلهم عمامك. والنعم. اها، مشينا. عمي، امر وتدلل، قول ايش رايد. عمي، احنا زعلانين عليك، انت متجاوز على بنا وساحب المرة منا، شنو، مال عشيرة هو؟ ما وراه زلم؟ عمي، ترى عشيرتنا تسد عين الشمس. عمي، السدون عين الشمس، السدون الشارع، انا مالي علاقة بيه. ابنكم مسوي سوايه لا الله يرضى بيه ولا عباده يرضى بيه. عمي، شو مسوي بنا؟ ساب العنب الاسود. اي هاي وارده مشاكل بين المرة والرجال، وخلي المرة ترجع لزلمتها. عمي، يا عنب، انت ايش قاعد تحكي؟ يا زبيب، انت منين عمي؟ وتقول لي منين؟ ليش، انت ما تعرف ياها كبيرة؟ ليش، انت من الطيته ما سالت علينا؟ الظاهر عمي راح احكي حكاية، بس ما تزعل من عندي، او حتى اذا زعلت اضرب راسك بالحائط، لان الشيخ والتنبتي والخوز زلمة اول ما يقعد، هو المعرف لا يعرف، بس اول ما يقعد يعرف بروحه. ليش؟ لان خوز زلمة. انت الظاهر جاي للشيخه من جديد، ماخذ لك عقال بلف ودشداشه بلف من باب الشرجي وماخذ منه كم فلس. انتم خربتوا اسم الشيوخ، قمتوا تحجون عن لسان الشيوخ. انت وامثالك ما تتشرف كلمة شيخ عليكم. الشيخ ستر وغطى، واذا كان ابنك الغلطان انت اللي تلومه. ابنك هو واصدقائه يجون بالبيت يشربون واختي قاعدة، ترضاها على بنتك؟ يابا، أنت شيخ. غير ببيته، شارب بالشارع، شنو السالفة؟ تمنيت مو عقال فوق راسك. ها. ولا كان هسه قمت ربطتك بشقفتك وطلعتك برا. قم. جاي تشوف. قم اطلع برا، قم قم اطلع برا. عمي، تراني وياك طلابه. أنا وانا وياك وياك بالشارع، طلابه. صدق كذي. يلا. يلا يابا، امشي، قولوا ما اريد نرجعها. ناس ما تستحي، الله يطيح حظك رسول، ولك تأجر لي ناس. احنا ما نسكت على هالموضوع، ما اسكت عمي، ما اسكت. إيه، لا ما نسكت، خابرني على اخوتك وخابرني على ولد عمامك. خابرهم. لا لا، ما نسكت. العايل وين؟